أبرئسك كتما فينزويلا كاراكاس أبحيلو بوتاتات انتولاي أبو تادراو مسلاتيات درقاب حنصاب فنجراتات كمستفتصما صبصبات كحبرو صانيحم يوم أما خل إتا كتما زركب وتادراو معرفو نفرتي لا كارتولن كاندي وتادراو معسكر إتا هاجر فرتوت يونانون فنجراتات كمستفتصمو نعين مسخاخر كقلصو صانيحم يوم أب كبابيوم زركبو نبرتي بزي إلكتريك زترفون تتخونو أب لعلي إتا كتما نفرت وقئي زنبيا كم زلواون كحبر صانيحيوم إزي معبالتات أب مونغو أمريكان فينزويلان زيادة وطري أب زرائيلو زلهم واتيو خوين زلهم واشنطن أب كاريبيان أب لعلي أفارس حيزان بفتنة زنكاساغسا جلابو وتدراو متقعتي أب تقبرلو زل أوانيوم هاجر أمريكا بريزيدنت فينزويلا نيكولاس مادورو بزي حقاو منقدي كم استمرسن وولقو دما بمنقد إتهاجر أبيلو أبزي حقاو مسججار أفارس كم استوافرن كتكسوس عني حيام منقستي فينزويلا بوغنو أب قرب أوان واشنطن زوصدتو سقمتتات بمنزع قداز تقبرلن مراخب ندادي زد تغالل شرحتات أكال نايتين بريزيدنت مادورو كاب سلطان نمالين عقور ندادي هاجر فينزويلا نموقت سهرن زقبر سعر مخانو كموقت ساني حيوم أب موداتا خلتا شحن عسران حموشتن هاجر أمريكا أب دبوباوي كارابيان أبوشت عسرتتات عمتات زعابي وتادراو متأخخاب أبكي سايام إزد ما نبريزيدنت فينزويلا نيكولاس مادورو كاب سلطان نمألاي زعلمك خون كم زخل تنتنتي خقلصو صانيحهم يوم منقست فينزويلا وننتخونا أمريكا ناتي منقست نموداق زعلمه وطري أبتي زوبال لعائلة كبل كسيسيوم أب مفتاح قنصتات زنطف كرايسيس جروب استبهالة علم لختكال بوغنو موفر عبي حيل عمام حيل بحري أنصار جلابو أفارس زبال متقعتي كمون حلوا جماجم بحر أمريكا نتن إجداز تجبرلن زي تتصاري ندادي فينزويلا نابوت أزل أخاتان كرات محزون نتو تربعاويو أقاديدو ولا كبل متصبصابو زكريوم حزقن بريزيدنت هاجر أمريكا دونالد ترامب بريزيدنت فينزويلان بعلت بيتون كم استمارخو تروز أبستبها محبروا ميديا أفليط اللهم أبزي وان هاجر أمريكا بلعليك رأس كتما أتهاجر سفيح متقعتي تكايد كم زلا سمز أتهاجر قاليصوم يوم بريزيدنت هاجر أمريكا دونالد ترامب ون أبلعلي فينزويلا سفيح متقعتي كم استخايدة الرقاقيس يوم نسو أب سوشال تروز زرقوحو مقلتي نزل السعبي بالنيروم هاجر أمريكا أبلعلي فينزويلان مرحيا بريزيدنت نيكولاس مادورون عوت متقعتي فتسمام نسون بعلت بيتون تماريخهم كابت هاجر كوتسو تغير اللوم إزي سرحيت مساخبرت حقي أمريكا بمتحببار زتقبر يوم زرزر كسعبيو لومي أبمار ألوغو مجلس كوهابيوم يقنيلنا قبل بريزيدنت دونالد ترامب قليسو يوم هاجر أمريكا نيكولاس مادورو أهقراو تكال زي حقاو مسججار أفارس يمرحلو كتبل كام نوح عوان كتكسو ثاني حيام مادورو نزي كسي ينزقو يوم ترامب مادورو بخمي كم استتحزن نابي كم استوسدن جن زرزر حبريتاي هابن منقست فينزويلا وننتخونا نزي كساب حجي عين رقاقت انزلوم هاجر أمريكا مادورو أبكيد النمتاو حبريتا نزهاب سب 5 مليون دولار قنوع كتب مخانا حبيرا من برا زذكر يوم بريزيدنت هاجر فينزويلا نيكولاس مادورون بعلت بيتو النمحز فوليس الرحيد زمارحة دلتا فورس تبهالا وتادراوي تكاليوم دلتا فورس العلوية حدوث أرقب رشبرا سراويت أمريكا مخاندما زفلت يوم ازي كمزيلن كالو منيستر مكالخال هاجر فينزويلا أملا أتهاجر بقلطف وتادراو حيلتات كمزوافر أفليط اللوم فلاديمير بادرينو لوبيز بقانقوا اسبانيا براديو أبزهابو مجلسي أب قدميتي أب لعل فينزويلا زتخايدة زخاف ورار سمور جنبار تقاومو ككايد صوي علوم هاجر فينزويلا كلهم عطوقات حيلتات كوافر مخانم تزاز مادورو تقتل كم زلادما قاليصوم أتقعهم نايم جن كا أيجزونان كبلون اتمنستر مكالخال قاليص اللهم نزي فوليس الرحيت عملكيتو مبرهي زهابة سيناتر أمريكا مايكلي أب هاجر فينزويلا توسخ سقمت كم زي وسادي قمت كبل قاليص يوم مايكلي بريزيدنت فينزويلا مادورو مصروبيو دحريز قبرو ناي تلفون ساوعيت مقصارو الرقاقيص يوم ماركو روبيو حجي مادورو تحت قيد أمريكا سلازلو أب فينزويلا توسخ سقمت كم زي وسادي قمت كبل دما سيناتر لي يقلز لي وسيخو دما اتينا أمريكا متقعتي نتوم نتي ناي مأسر تتزاز فتصمو زنبرن مكالخال استفتصم يبل أقدمو مايكلي أب إكس أب صحافة صحوف نعواج كونات وي وتهدراو حيل نمتقام فقاد أب زيبلو
ነዚ ስጉምቲ ብሕገ መንግስታዊ ምኽንያት ከመኽንዮ ዝኽእል እንተኾይኑ ንምፍላጥ ብሃንቀውታ ይጽበ ከም ዘሎ ገሊጹ ነይሩ እዩ። ቅድሚ ሕጂ ሃገር ኣሜሪካ ብቀጥታዊ ምትእትታው መንግስቲ ክትኣሊ ተራእዩ ይፈልጥ ዶ ዝብል ታሪክ ምስ ንርኢ ድማ ከምቲ ዝተባሃለ ሃገር ኣሜሪካ ደልታ ፎርስ ናብ ማእኸል ርእሰ ከተማ ቬንዙዌላ ሰዲዳ ነቲ ፕሬዚዳንት ምስ በዓልቲ ቤቱ ኣውፅኣቶ እንተደኣ ኮይና እዚ ቅድሚ ሕጂ ካብ ዝረኣናዮ ዝተፈለየ እዩ። ናይ ቀረባ ዝኽሪ ዝኸውን መራሒ ፓናማ ማኑኤል ነሪጋ ኣብ 1989 ብፍሉይ ሓይልታት እዩ ተታሒዙ። ክልቲኦም ኣብ ኣካታዕ ምርጫ ዓወት ከም ዝርከቡ ዝገለጹ ኮይኖም ክልቲኦም ኣሜሪካ ኣብ ዘይሕጋዊ ምስግጋር ዕፀ ፋርስ ተሳቲፎም ብምባል ትኸሶም። ምምራቕ ኖሪጋ ግን ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዝተኻየደ ሓፂርን ወሳንን ኩናት ስዒቡ እዩ ተፈጺሙ ነይሩ። ሓይልታት ሃገረ ፓናማ ቀልጢፎም እዮም ብሓይልታት ኣሜሪካ ተዓብሊሎም። እቲ ፕሬዚደንት ድማ ኣብ ኤምባሲ ቫቲካን ን11 መዓልትታት ተዓቂቡ ጸኒሑ። ኣብ መወዳእታ ኖሪጋ ብፍላይ ድማ ቀጻሊ ዓው ዝበለ ሮክ ሙዚቃ ዘክላሽ ቫን ሃለንን ዩቱን ብምጽዋት ስነ ልቦናዊ ኩናት ተኸፊትዎ ይድሂቡ። ናብ ኣሜሪካ ድማ ተወሲዱ። ኣቡ ድማ ብገበናት ዕፀ ፋርስ ተኸሲሱ ተፈሪድዎ እዩ። ሕጂ ግን ዝርዝር ናይቲ ኒኮላስ ማዱሮ ንምሓዝ ተኻየደ ስርሒት ገና ኣይተገለጸን ዘሎ። እንተኾነ ብስፍሓቱ ዝያዳ ዓብዪ ስርሒት ዝነበረ ይመስል። ዕጩው ድማ ንጹር ኣይኮነን፣ ግን ድማ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ኣሜሪካ ክውዳእ ይኸውን ተባሂሉ ይግመት። ሃገረ ኣሜሪካ ኣብ 1989 ነቲ ሽዑ ወታደራዊ መራሒ ዝነበረ ማኑኤል ኖሪጋ ካብ ስልጣን ንምእላይ ንፓናማ ካብ እትወርድ ንድሓር ኣብ ላቲን ኣሜሪካ ከምዚ ዓይነት ቀጥታዊ ምትእትታው ኣይገበረትን ጸኒሓ። ኒኮላስ ማዱሮ ከምቲ ትራምፕ ዝብሎ ካብ ቬንዙዌላ ብሓይሊ እንተደኣ ተኣልዩ እዚ ኣብ ገለ ካብቶም ንለውጢ ስርዓት ብግልፂ ዝድግፉ ከም ዓብዪ ዓወት ክርአ እዩ። ሃገረ ኣሜሪካ ንማዱሮ ገበናዊ ትካል ዘይሕጋዊ ምስግጋር ዕፀ ፋርስ ይመርሕ ኣሎ ክትብል ከሲሳቶ ምንባራ ዝዝከር እዩ። ከምኡውን ምርጫ 2024 ነፃ ወይ ከዓ ፍትሓዊ ኣይኮነን ተባሂሉ ብሰፊሑ ስለ ዝንቀፍ ከም ሕጋዊ ፕሬዚዳንት ቬንዙዌላ ኣይተቐበሎተን። ሃገረ ቬንዙዌላ ብወገና ሃገረ ኣሜሪካ ነቲ ኣብ ዓለም እቲ ዝዓበየ ምዃኑ ዝግመት ዕቑር ነዳድ ክትሰርቕ ትደልላ ክትብል ትሙግት። እቲ ሕጁን ንጹር ዘይኮነ ነገር ብሓቂ ማዱሮ ኣብቲ ሃገር እንተዳ ዘይሃልዩ ኣብ ሃገረ ቬንዙዌላ እንታይ ከጋጥም እዩ ዝብል ጉዳይ እዩ። ደገፍቲ ምትእትታው ሃገረ ኣሜሪካ ብተዓዋቲት ሽልማት ኖቤል ሰላም ማርያ ኮሪና ማቻዶ ወይ ድማ ካብ 2024 ጀሚሩ ሕጹይ ተቃዋሚ ሰልፊ ዝነበረ ኤድሙንዶ ጎንዛለዝ ዝምራሕ መንግስቲ ተቃዋምቲ ቬንዙዌላ ስልጣኑ ንኽሕዝ መንገዲ ዝጸርግ ምዃኑ ይሙግቱ። ይኹን ደኣ እምበር ካልኦት እዚ ፈጺሙ ቀሊል ከም ዘይኸውን እዮም ዝኣምኑ። ኣብ ሃገረ ቬንዙዌላ ዝርከቡ ወታደራውን ንኡሳት ወታደራትን ንማዱሮ እሙናት ኮይኖም ጸኒሖም እዮም። ገለ ነቐፍቲ ማዱሮ ከይተረፈ ቀጥታዊ ምትእትታው ሃገረ ኣሜሪካ ኣብቲ ሃገር ዝያዳ ምርግጋእ ከስዕብ ከም ዝኽእል ስግኣት ነይርዎም እዩ። ብርግጽ ማዱሮ ተታሒዙ ዝብል ዜና ምውፅኡ ስዒቡ ንመጻእዮም ዝሰግኡ ካልኦት ናይ ቀረባ መሓዝቱ እውን ክህልው እዮም። ሕራይ እምበር ፍትዋትን ክቡራትን ተኸታተልቲ እዚ ቻናል ንሎሚ ሒዝናልኩም ቀሪብና ዝነበርና መደብ ነዚ ይመስል ነይሩ። ንምክትታልኩም ኣዝና ኢና ነመስግን። ሰሰናይ ንዓኹም።